اول حاجه، جمعه مباركة للجميع، ولكن نبغيكم هذا الفيديو هذا تبارطاجيوه لانه باش خصنا نديرو حتى حنا نفضحوهم، يعني خاصنا نفضحوهم ال partage وكل شيء. الاخ ديال المدرب المساعد عمروش، الاخ ديال المدرب المساعد المنتخب السنغالي، قال لك مشارك معاهم وهو اللي دار هذيك الفضيحة ودار المشاكل الفوق. راه مشكلة هادشي هذا، راه ما خصناش نسكتوا على هادشي هذا، خاص كلشي تبارطاجا، خاص تكون واحد الروينه في السوشيال ميديا باش كيما هما بداو هذا الاخر خاص تكون روينه. يعني الاخ ديالو مسؤول على الشغب اللي كان في الملعب، وهو اللي عيط له بالتليفون، خو عيط له بالتليفون قال له هودهم. يعني هذا الشيء كانت مدبر. هذا الشيء اش كنت نقول لكم في الاولى، هذا الشيء فيه حوايج كبار، كان مدبر ومخطط باش يديروا فضيحة في الملعب. وهذا الشيء راه حطاتو هيسبريس، ما حطوش انايا، راه حطوا الدولة المغربيه، ما حطيناش حنا. يعني الانسان خاصو يبارطاجا، خاصو يهضر عليه في les pages، خاصو يهضروا عليه في السوشيال ميديا، خاصها تخروط، خاصها تبلبل. يعني هذا الشيء خاصو يتبلبل من الحقيقه، هذا هو خاصو يتبلبل هذا الشيء. وحفيظ الدراجي انتم تشوفوا راه واجعو كرشو، راه يسول قالك علاش la CAF ما هنأتش. يا سي حفيظ الدراجي، انت تعرف بان مازال شي كبير كبير عليك، لانه انت دوك واجعك كرشك، لانه انت مازال المهمة ديالك ما كملتش، لانه باش يخلصوك خاص la CAF تهنأ وكذا منا باش يخلصوك، مهمتك ما كملتش ياك يا ودي. والله القسم الا مازال روينه كاينه الروينه، لانه انسان ما يمكنش السي حفيظ الدراجي تدخلها ليه الراسي، هذاك الجمهور يهودي يدير الشغب غير بوحدو، لو كان ما كانش واحد دمره باش يدير الشغب، يعني راه ما يمكنش. وهذا النهار ديال الجمعة السي حفيظ الدراجي راه ما تهنئك la CAF، ما يهنئك حتى واحد، وراه حتى الاتحاد التونسي راه ما هناهمش. يعني بزاف الاتحادات ما هنئوا السنغال، لانه الشيء اللي دارته السنغال كبير. ها هو اليوم راهم هاجمين على واحد المراسله فرنسية قالت لهم ما نهنئكمش على الفضيحة اللي درتوها، من حقها، واش نتوما دايرين فضيحة قدا قداش ونهنئك انايا؟ يعني وهاجمين عليها بدون سبب. هاد الشيء كانت حمله مدبره مخططه باش ديروا الفضيحة في الاخر، وراه قالها الملك محمد السادس البارح، حتى هو قالها في الخطاب ديالو، يعني قال لك انا عايقين بكم كامل اللي درتوا هذا الشيء هذا. ولكن انا بغيت هذا الفيديو تبارطاجه، بغيتكم في السوشيال ميديا تقلبوها، السوشيال ميديا خاصها تولي تهضر غير على هاد المواضيع، تهضر على هذا الموضوع بالخصوص باش يكون ترند. الا هذا الاخ ديالو هو اللي هودهم ودرك راه مسدود عندهم، ولينا في التحقيقات راهم غادي يجبدوه، كاين كاميرات، كاين روينه، كاين هذاك الشيء. الا تجبد في هذه الفضيحة هذه خويا اسمح لي، هنا تكون حاجة اخرى وهضره اخرى ودنيا اخرى وروبله اخرى، لانه ما يمكنش. السي محمد انت واش كنت دير معاهم؟ انت شكون اللي قال لك روح تما باش دير الفوضى وما تجيش تقول لي عندي nationalité ديال دولة اخرى؟ هذاك اللي قطع النقود، هذاك اللي قطع الفلوس، راه ضربوه ب8 شهور، عنده جنسية بريطانية، قال لهم كذا 8 شهور ما كانش.